السلام عليكم، كي دايرين؟ كنتمنى تلقاكم هاد la vidéo هادي بخير وعلى خير. فيديو جديد ان شاء الله على القناة ديالي، نتمنى يعجبكم. هذا واحد ال message بغيت نوصلو لكم وواحد الاسئلة بغيت نجاوبكم عليها اللي بزاف كيطرحوا عليا هاد الاسئلة هادي. المهم اختي ولا خويا دزتي من هنا، ما عليك غير تضغط على استغفر الله العظيم على s'abonner ولا على داك الجرس اللي حداها باش يوصلكم ان شاء الله كل جديد من القناة ديالي اللي هي قناتي وقناتكم Cuisine تيما Vlog. المهم بزاف الناس كيسولوني فاطمة كيفاش خدمتي ولقيتي الخدمة بالفولار. اختي ولا اختي اسمح لي يا خويا، اختي ملي كديري شي حاجة في راسك خدمي عليها وطلبي من ربي وغادي يعاونك. انا من الامنيات ديالي انني نخدم بالدره، نخدم ندير الدرة. كانت امنيتي انني نخدم نترسم، خدمت الحمد لله ترسمت، وكانت امنيتي انني ندير الفولار. ما نكملش هكا حياتي كاملة sinon غادي نخرج من الخدمة. ما بغيتش شنو قلت لك، ما بغيتش نكمل حياتي وانا بلا فولار. ما كيعطينيش راسي انني غادي نوصل 40 سنة وانا بلا فولار، ما كيدخلش ليا للدماغ. اقسم بالله العلي العظيم انا غير بيني وبين راسي، حتى هذه ما عمري قلتها لراجلي، ما كتدخلش ليا للدماغ، حيت انا خاصني نخدم على راسي. انا كاميرا شي الا درت انا الدري يقدر راجلي غادي تعجبو، ولكن هو ما كيضغطش عليا على شي حوايج، ولكن انا كنخدم عليهم راسي. فهمتي؟ ملي تبغي ديري شي حاجة في راسك خدمي عليها غادي توصليها. ما كاينش شي حاجة مستحيلة، ما كاينش شي حاجة مستحيلة وانت كتجري في الحلال وكتجري في طريق الله سبحانه وتعالى وكديري ما يرضي الله. ما كايناش شي حاجة مستحيلة، حيدها من طريقك. ما عمرك تقولي مستحيل، جربي جربي. انا كنهضر لك على الحاجات اللي زوينين، ما نهضرلكش على الحاجات الخايبين. الحاجات الخايبين غير دقه غيتحلوا لك البيبان كاملين، ولكن الحاجات زوينين صعيب. والحمد لله كانت من الامنيات ديالي قلت لك، وخدمت وترسمت ودرت الحجاب، وها انا دايرة الحجاب وغادي نبقى فيه. ما كيعطينيش راسي شنو قلت، غادي نخدم ندير 40 سنة غادي نوقف الخدمة. ما نقدرش نفوت 40 سنة وانا كنخدم وما دايراش الحجاب. شوية ربي كيخلاوها شوية لعبدو. لا ما هذه كنت كنفكر فيها بزاف، قلت نقدر نخرج من الخدمة وما نبقاش بلا فولار، واستجب لي ربي الحمد لله ودرت الدرة ديالي وها انا خدامه، ونطلب ربي يرزق لي الصحة والسلامة ويرزقها لجميع امه سيدنا محمد. voilà، وكلشي زعما وكلشي يوصل لداكشي اللي كيتمناه. بعض المرات ما كنلقاش الكلمات باش نشرح لكم. انا من داك النوع اللي كنبغي الحاجة وكنخدم عليها وما كنديرش المستحيل قدامي، حيت كنت كنقول الا كنت تبعت طريقي نقدر ما نخدمش، غنكون كنت فاشلة ما غاديش نخدم، كنت فاشلة ما غاديش نخدم، والله ما غادي نخدم، حيت بزاف د البيبان دقيتهم وتسدوا في وجهي. ماشي تسدوا في وجهي، ما كانش عندي الحظ معاهم، نقدر نقول ما كانش عندي كاع شي فرصة ديال الحظ معاهم، وهكاك وبقيت مكافحة وبقيت واقفة صباط وحتى خدمت. ماشي ضروري تكون عندك اللغة عاد تخدمي شوية. انا خدامين معايا الحمد لله، والله الا خدامين معايا بعض الناس والله ما كيفهموش، ماشي كنعايرهم، mais الحمد لله كيتعلموا نهار على نهار كياخذوا كلمات. واذا كان عندك الراس خفيف راه غادي تاخذي، وكانت عندك الرغبة غادي تاخذي. الحمد لله دابا كنلقى راسي بعض المرات راه كنهضر، كاين بزاف الكلمات ما كنفهمهمش، وكاين بزاف الكلمات ما كنقدرش الراس ديالي يدخلهم. ملي كنهضر راني هنا حاضره ديما فارضه الوجود ديالي الحمد لله. تكون عندك حتى الثقة في النفس غادي توصلي. mais حاجة وحده، دخلي سوق راسك وعبري الشفر وجلسي حداه. الا درتي هاد القضية هادي وما كثرتيش عليك الاراءات بزاف او الافكار ديال الناس بزاف غادي توصلي. وديما كوني ايجابية في حياتك وما تخلي حتى شي واحد يهرسك. انا خديت واحد القرار قسما بالله العلي العظيم، خديت واحد القرار في حياتي ما نخليش نحاول، حيت صعيب باش غادي نجيو يشدوني شنو غادي نطبقوا. غادي نحاول ما نخلي حتى الدبانه الا دازت قدامي تبرزطني، دبانه ما نخليهاش تبرزطني، نشوف فيها ونطرخها ونخليها تدوز. حيت في الحياة زوينة، الدنيا زوينة فيها الخير، ولكن خاصنا نعرفوا كيفاش نستغلوه، كيفاش نعرفوا نعيشوه. راه كلشي زوين الا شتي، حتى انت غير بينك وبين راسك، حتى راسك مخك في دماغ راسك في راسك وتكونسونطراي، كلشي ساهل كلشي زوين. غير ما تصنتيش للناس، دي ودنيك. وخدمي على حياتك وخدمي على مستقبلك، ولكن طلبي الله سبحانه وتعالى، كوني مرضية والديك وطلبي الله سبحانه وتعالى وكوني اكيد غادي توصلي. وعقلي على هذا الكلام هذا، قسما بالله انا عاشرت بزاف الناس، الزوين الخايب كلشي عطيته الوقت، خديت بزاف د الافكار، مسحت كلشي، خديت قلت لك قسما بالله خديت واحد الفكرة ما نخلي حتى شي حاجة تزعجني في حياتي، ونحاول نعيش comme il faut بداك الشيء اللي عندي بالقناعه ديالي، عمري ما نخلي شي واحد يبرزطني في حياتي. ديروا اللي بغيتو، كاينه واحد الحاجة، كاين الله سبحانه وتعالى هو اللي يقدر يدير كل شيء، وهو اللي كنثيق فيه. ثقتي في الله كبيرة الحمد لله، ما يمكنش ما عندي شي حاجة مستحيل، كل شيء ممكن مادام عطانا ربي في الدنيا هذه كل شيء ممكن. عيشي وكوني مرضية وطلبي الله، ولكن ديما حطي الله سبحانه وتعالى قدامك، والله حتى تعيشي. حيت شحال هادي كنشد ليا نقطع لك، كنقول لا علاش وكيفاش، واللي قال فيا شي حاجة خايبة كتبرزطني في راسي وكنبقى شداها مده طويلة كنخليها تعيش معايا هذيك القضية هذه. لا الحمد لله انا من داك النوع اللي كي قلت لكم كنحس براسي. هذه جبتها من امي، هذه امي علمتني، الا ما شجعتيش بنتي راسك بيديك راه ما كاينش يشجعك، ولا ما قويتيش راسك بيديك ما كاينش اللي يقويك. حطي الله سبحانه وتعالى قدامك وزيدي وغادي توصلي، والحمد لله والحمد لله. هذه كنتمناها لكاع البنات اللي كيتمناو الخير في حياتهم، اقسم بالله العلي العظيم. ودابا نعاود والله ونعاود لكم الصعاب اللي لقيت في حياتي ملي جيت لهنايا، اقسم بالله تتقولوا لي باز، mais دابا خديت كي قلت لكم خديت واحد القرار كلشي رميتهم ورايا، نعيش غير بالمهل، دقه دقه دقه. نتوما حفروا غطيحوا، نتوما حرقوا غتحرقوا. انا كنخاف من الله سبحانه وتعالى، ما غاديش نرد لكم بالمثل، ما غاديش نعاود مازال نجاوب شي واحد، ما غاديش نعاود مازال كاع نعاتب شي واحد علاش قال فيا شي حاجة خايبة. هذاك شوفي منك لله. كاينه واحد الحاجة كنعترف بها، كاين الله وكاين الموت، غدا ولا بعدو غادي نموتوا، شنو غنديو معانا؟ ها واش غادي تقدري انت ديري ليا شي حاجة؟ واش غتقدري تحيدي ليا شي حاجة؟ دابا عرفتي علاش دخلت لكم في هذا الموضوع هذا؟ حيت بزاف الناس ما بغاونيش نوصل، ما بغاونيش وما عمرهم ما ظنوا انني غادي ندير شي حاجة هنا في هاد البلاد هادي. والحمد لله والحمد لله مراة قوية، ديري الضد في الخير وما ديريش الضد في الشر. شتي اللي بغى لك شي حاجة خايبة ديري الضد، بيني لي بانك كاينه، ما تهزيش الراية البيضاء، ما تستسلميش، كوني مراة. يلا نقول لهم الى فيديو قادم ان شاء الله. voilà.